مرحبا. شو هالخطاب الحلو يا سيد سعد الحريري؟ خطاب رائع من شخص رائع، من بلد رائع، ومن شعب رائع، شعب لبنان العظيم. لقلب سوريا ما بينبض إلا فيهم ومعهم. شكرا يا سيد سعد على الخطاب الحلو يا حلو. بشكرك أنا، وتحية مني أنا ومن كل الشعب السوري لشخصك الكريم. ويا ريت يكونوا الأقليات اللي معارضين على الحكم الإسلامي يسمعوا خطابك اللي أكتر من رائع. يا ريت يسمعوا ويعرفوا إنه الحكم الإسلامي رح يجيب لهم كرامتهم ورح يعلي من شأنهم ورح يعيشوا سعداء بظل الحكم الإسلامي اللي معترضين عليه. ليش؟ ما بعرف. إذا معترضين على الحكم الإسلامي ليش ما فزيتوا على عصابة الأسد؟ ليش ما وقفتوا ضد الظلم؟ ليش ما بعتوا أولادكم يساندوا الجيش الحر، جيش السنة؟ ليش ما بعتوهم؟ إذا بدكم الحكم ليش ما جاهدتوا معهم؟ بل بس شاطرين بالحكي. الحكم الإسلامي هو الوحيد اللي حيجيب لكم كرامتكم اللي عم تحاربوه. انتو فزوا، اعترضوا. إذا ما كان بنظركم الحكم الإسلامي إرهابي كنتوا قوموا على النظام وعلى العصابة اللي عم تاكل حقوقكم طول هالسنين هاي 50 سنة. عم ياكلوا حقوقكم، حقوقكم وحقوقنا وحقوق أولادكم. مو عاجبكم حكم السنة والإسلام؟ قوموا حركوا حالكم. بس الرجولة بدها ناسها. هاي هي، هاي هي ببساطة، بكل بساطة، الرجولة بدها ناسها وبس. سلام.